السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين ومتتبعاتي الغاليين الأوفياء لقناتي وقناتكم أجي تشري دارك. بالنسبة للعرض ديالنا الجديد هو عبارة عن شقة اللي كتواجد في إقامة سكني قرب مدرسة الشرطة بطريق القنيطرة. الشقة هذه في الطابق الرابع، كتكون من غرفتين وصالون، كذلك يعني مطبخ، حمام، مرحاض أعزكم الله. والمكان ممتاز والشقة مشمشة زوينة ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة للمعلومات ديالها أحبائي الكرام، كتذكير كنخلي لكم في صندوق الوصف مع رقم الهاتف ديال وكالتنا اللي هي وكالة زينب لجميع العقارات، دائما في خدمة متتبعين الأوفياء لقناتي وقناتكم أجي تشري دارك. هاد القناة اللي دارت من أجلكم ومن أجل دائما نشاركوا معكم أشياء جميلة وجديدة وعروض ممتازة للمتتبعين الأوفياء. كنعتذر كذلك أنني ما كنبارطاجيش معكم في القناة في اليوتيوب كتير، ولكن هذا راجع لظروف العمل وكذلك يعني ضغوطات الحياة، ما كتجيني شوية صعيبة باش أنني نبقى نمونطي des vidéos هنا وهنا، فهذاك الشيء علاش كنبارطاجي اكثرية في قناتي على التيك توك اللي هي وكالة زينب لجميع العقارات. حاولوا تدخلوا عندي في القناة على التيك توك، وكذلك يعني ما تنسوناش في abonner للقناة، وكذلك يعني اشتراك القناتين على اليوتيوب وعلى تيك توك باش دائما يوصلكم جديد متتبعين الاوفياء. دائما الحمد لله كنحاولوا نجيبوا عروض جديدة واثمنه مناسبة اللي نتمناو اننا تكون كتروق متتبعين الاوفياء. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، تابعونا وما تنسوناش باشتراك القناة.